السلام عليكم، كيف بقيتوا؟ لاباس؟ بخير؟ مزيانين؟ تحياتي للجميع. ان شاء الله فيديو جديد ونهار جديد كما العاده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اصحابه اجمعين. اليوم غادي نشارك معكم ان شاء الله البقوله او الرجله او كل واحد، المهم حنا كنقولها الرجله هنايا، الرجله كل واحد يفهم. المهم هذه حنا كنقولوا لها هيدا بلاصة اخرى، الله اعلم. المهم كما كتشوفوا جبتها وضربتها واحد الغسله، ها نقول لكم شي واحد الغسله فنا ضربت لها. المهم اللوسه ديالي هي اللي غادي تصوبها لي. المهم هي كتفهم تقطع، انا ما عنديش مع التقطاع، يعني كنقطع اما غليظة ولا كنعملها بداك الهاشور يجيبها رطبه بزاف. صافي خليتها هي تكلفت بها. كما كيبان لكم هنايا الصراحة في المذاق جات احسن من البقوله، يعني البقوله ديال العادية هذه جات احسن منها بزاف بزاف، يعني الصراحة جات واعرة. انا جبت منها واحد جوج د الربطات صاع للنبيع، عطاو الخير، ودرت واحد طنجره العدس ما نقول لكمش. صراحة هاد الاكلات هادو كيعجبوني، يعني عزازين عليا هادو ولادي، واخا ما كانش كيبغيو ياكلوها، ولكن ملي عملت لهم فيها الحامض وكثرت الثومه ودارت شوية الهريسه جات واعرة، والله العظيم الا جات واعرة. وانا راني قدامها قلت غادي نعجن شوية ديال الرغيفات باش يلاه يرتاحوا. الطريقة اللي عمل شغلك انا غادي نعمل شغلي، انت نعمل شغلك. قلت هو ما كاينش لا يشدنا التليفون. المهم حتى نكمل ان شاء الله عاد نرجع نعملهم. المهم هيدا غادي نستمر شريتو شي عيد باقي، والله يرزق كلشي يا سيدي ربي الحبيب ويفرح جميع المسلمين. انا بدي شريتو، اش غادي نقول لكم، جالس كيغوت قلب دنيا بالغوات مع غير بوحدو في الدار، قالب دنيا. دابا لقيتوني غادي نوريكم ان شاء الله الحولي اللي شريت، حيت عرفتي شنو الخوف منه. العيال كيقربوا لي لهم كيبدا ينطح، ما كاينش اللي قاص فيه. اي والله يرزق كلشي يا سيدي ربي الحبيب ويفرح اي واحد كيف قلبو شي حاجة مزيان، الله يرزقو بها. هنايا قطعه الربيع، القزبر زايد اكثر من المعدنوس عملت، يعني كما كتعرفوا القزبر كيتواسى مع البقوله. ايوا صافي. المهم باقي لنا ان شاء الله غادي نخرج نشري شي قندرات للبنات. الحوايج ما غاديش نشري لهم، صافي الحوايج باقي لهم، كنت خيطت لهم داك اللبيسات صافي ما زدت لهم شي عاد. ان شاء الله حتى تيبدا الحال يسخن مزيان عاد نشري لهم هدايا شي حاجة تكون صيفية. دابا لا، دابا ما غاديش نشري لهم، دابا باقي لهم داكشي، غنشري لهم غير قنيدرات ونشري لي شي حاجة، شي قنيدره او هيدا شي بيجامه طويلة. ايوا يا خوتي تابعنا الروينه ديال الشغل في الدار. المهم الحاجة الصعيبه الحمد لله حيدتها. المهم صبنت الملاطي ديالي، كان عندي واحد 4 باقيين ما صبنتهمش، حيدتهم من الطريق. باقي لي الغسل هاد القشوع الحكان، انا كنقول حتى يفوت العيد ولكن القلب ما يهنيكش. هنا اللوسه ديالي قلت واش هذاك المراس، قلت لها ما عنديش، بدات مسكينه كتذوق غير في داك العمل بحال ديال اللوح، داك الكسيعه ديال اللوح فيها فاش دقت داك الربيع، قلت لها نطحنو لك، قالت لك لا. المهم دارت الزيت، دارت العطور، المهم دارت داك العطور حمر، دارت الكيمون، دارت الفلفله حمراء، دارت الهريسه، وعصرت عليها الليمون. صافي غادي نغسل انا قدام هاد القشاشه كما كيبان لكم، شوف شحال باقي كلشي د الفطور منزل. المهم هي دارت الغدا قدامي وانا غادي نحيد عليها داك القشوع. خلاص هنايا العدسيه غادي نشدو عليها باش طيب. مرة درت لها كلشي معاها. هنا راه اللوسه ديالي اللي شاده ليا باش هي كتمشي وتجي في التصوير، قبلوا عليها وصافي. المهم هنايا راه فورات البقوله ديالها وجدت، ها نتوما طابت وشحرت داك التشربيله ديالها. دابا غادي تخويها عليها، شوف تبارك الله كيفاش طايبه. خلاص التشرميله واجدة اللي غادي تعملها فيها، ها نتوما صراحة جات فنه. وانا عملت كما قلت لكم راني موجده، حاطه الطحين وحاطه الزيت، حاطه كلشي داك التخربيق اللي غادي نحتاج للرغايف. نتوما كتعرفوا بنادم حاجة ديال الدار كنمشيو نرجعوا ليها ضروري. ها هو الغدا ديالي من بعد ما طاب جا على هذا الشكل هذا. العدس تبارك الله جات طايبه. ايوا الحار انا مدمن على شي حاجة اسمها الحار، وقطعنا الدلاح. ايوا تبارك الله، اللهم اللهم هادشي ولا والو. قلت لها لا، قلت لها حتى النهار ديال الشغل ما خصنا غير شي حاجة اللي تكون ساهله زعما. هادشي اللي كاين. الغدا ديالنا هو هذا. دابا غادي نتغداو، غادي نوض ان شاء الله نعمل داك الرغيفات. المهم خليكم معايا. خلاص هما هادو الرغايف. انا الرغايف دائما كنعمل، انا عجنت وهي طلقت صراحة الله، انا ماشي انا اللي عملته، كذوب الله حرام. انايا راني عجنت العجينة، قلت لها باش وريتها طريقه العجينة، قالت لي انا غادي نعملهم يعني وحده في وحده باش يجيو كبارين دغيا نساليو. ايوا خلاص داكشي اللي دارت. المهم هي نوريكم طريقه العجين كيفاش عامله. النص ديال الطحين رطب، والطحين ديال الفينو، والطحين ديال الزرع. غنحتاجو المعلقة كبيرة ديال الخميره والملح والماء. صافي هادشي اللي غادي نحتاجو لهاد العجينة كاملة. صافي غادي نخلط العجين ديالنا هايدا كاملة، ونطلقوها شوية ونلوها شوية في السلوفون، عاد نبدا نقطع. ايوا الرغيف كلشي كيعرف يعملو. هادشي اللي كاين. باقي ان شاء الله كما قلت غادي ندير واحد شوية الحلوة، الحلوة ديال التمر والحلوه ديال الخليط، يعني هادي. والفقاص ضروري من الفقاص. الفقاص اللي ما كانش عندي في الطبلة اذا في شي مناسبة بحال العيد، بحال شي مناسبة بحال اللي ما عملتش الحلوة. صراحة الحلوة ديال التمر ولادي كتعجبهم، غادي نديرها لهم ان شاء الله. المرشم كان ضاع لي، دابا عاد شريته. ايوا ان شاء الله غادي نعملها لهم. نتوما كتعرفوا العيال واخا تكون اللحم ولا ما تكونش، المهم الحلوة خصها تكون حاضره في الطبلة ضروري. هادشي اللي كاين. دابا غادي نخليه يرتاح. ها هو شوف تبارك الله من بعد ما ارتاح غادي تقطعو وغادي تبيلو على واحد الجنيب، وغادي تخليه عاود يرتاح. كتقطع غير الكواري صغارين، من بعد كتذوب العجين باش كيجيو هيداك كبارين. ايوا وصافي. الحولي كما قلت لكم مشينا للسوق، والله ما نوينا باش نشريو اليوم قسما بالله. هاد الفيديو ما عرفتش فوقاش يتنزل لكم. المهم اليوم ان شاء الله غادي يكون السبت او الجمعة، اليوم السبت ولا كتاب غادي ننزلو اليوم. المهم كما كيبان لكم هنا الحولي قلت لكم ما مشيناش باش نشريو، ولكن المعروضة من الخير. لقيت الجار ديالي لقيتو شرا، قلت له منين شريتي؟ قال لي شريت من عندك السيد. قلت له فين؟ قال لي راه هو اللي. قلت له يلاه ورينا. صافي الدراري شافوا سبحان الله مشاو لي نيشان كيبقاو عليها با خصنا هذا با هذا با هذا. قلت له بعد عاد بلاتي نشوفوا الثمن شحال كيقول، بالي يقول شي مليون ولا شي 100. ساعة الحمد لله واحد الراجل جا ديالنا زعما ماشي من داك الناس اللي كيبيعوا ويشريو في الحواله، غير ديالو هو من الملاليين، واحد البلاصة كيقولوا الملاليين. ايوا صافي كتب الله، قلنا له بلا ما تخلينا نضرو في هاد القايله، بلا ما هذا. صافي الراجل قال لك انا شنو غندير، الدراري عجبهم صافي غادي نخلصوا. صافي صردناه مع العايل وحنا مشينا موراه. صافي جابوا لنا مسكين حتى للدار. كما قلت لكم عملت جوج هانتوما باش كيجي مورق. اش غادي نقول لكم، جبنا الحولي حتى للدار، ولكن ما تقدوش تقربوا ليه حيت كينطح، والله ما تقدوش تقربوا ليه. ولكن الحمد لله اللهم لك الحمد، ربي سخر فيه. والله ما كنتش ناوية زعما بهاد الحولي قد هيدا، ولكن الحمد لله ما تاخذ غير اللي كتب لك الله، وما تمشي غير فيه مشاك الله. هانتوما تشوفوا الحولي ديالي، ها هو الحولي ديالي. يا ربي جعلهم ضحية وجعلو يعني وصل النهار ديالو كما كيقولوا. وهيدا اللي ما شراش الله يرزقو ويفرح وليداتو باش ما كان يا سيدي ربي. انا قلت لكم والله ما كنت ناوية على هاد الحولي هيدا صراحة، ما كذبش عليكم، ولكن الحمد لله اللهم لك الحمد. يعني ما تمشي فيه مشاك الله، وما تاكل غير اللي كتب لك الله. شي حاجة ما كانتش على البال، ولكن الحمد لله ربي سخر فيه. والحولي زعما ديالنا حنايا ماشي يمشي بلاصة اخرى هادي، يعني السيد مربي كان مربي 5، جار ديالي دا واحد، انا ديت واحد، وبقاو جوج د الغلمه وواحد الحولي صغير. الحمد لله يا ربي اللهم لك الحمد. هيدا مع الجميع المسلمين يا ربي، والله يفرح كل شيء باللي كيتمنى في القلب ديالو يا ربي. يا الحبيب الله يسخر اي واحد، والله يفرح اي مسلم ومسلمة. وهذا الشيء اللي غادي نقول لكم. السلام عليكم ونهاركم مبروك.